عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. الوغ فيديو اليوم جبت لكم تتمه ديال واحد الفيديو ديجا درتو لكم، كنت تكلمت لكم فيه على كيفاش كيتحط الريجيونال، وشفنا الباريم ديال التصحيح. ديجا كتعرفوا ان الريجيونال ولا الامتحان الجهوي كيكون مقسم على دو بارتي. لا بارتي الاولى ديال لي زيتود ديال les études de langue ou les questions le texte ويكون فيها لو تكست. هاد لا بارتي الاولى كتكون فيها 10 نقاط، هي اللي ديجا درت لكم في الفيديو. ولا بارتي الثانيه اللي هي لا برودكسيون اكريت بيان سور هي كتكون على 10 ديال النقاط. اليوم جبت لكم لي كريتير اللي كياخذ المصحح اللي عليهم كيصحح الامتحان ديالكم، والتقيط ديال كل حاجه خاصكم تحترموها وتريسبكتوها باش هكذا كل حاجه تاخذوا ليها لا نوت ديالها، وتحاولوا ما امكن ما تضيعوش بزاف ديال النقاط. الوغ اول حاجه، اول كريتير كيخصكم تحترموه هو ريسبي دو لا كونسين اللي هو لو سوجي بروبوزي. يعني لو سوجي اللي كيعطيوكم في البرودكسيون اكريت خاصكم تحترموه، ما تخرجوش على الموضوع. وهذا الريسبي ديال لا كونسين هاد اول حاجه هي اللي كتحكم لكم على البرودكسيون اكريت كامله، حيت الا خرجتوا على الموضوع الوغ كو الموضوع كامل غيكون غلط، وبالتالي غادي تجيبوا لا قدر الله صفر. حيت الا كان المصحح كيصحح وكيلقى الموضوع حاجه اخرى من غير داكشي اللي حاطين لكم بيان سور غيعطيكم زيرو. الوغ الا ريسبكتيتيو لا كونسين بوحديتها، يعني احترمتوا غير الموضوع، مازال ما دخلنا في لي ديتاي، مازال ما دخلنا في الديفلوبمون، مازال ما حتى شي حاجه، يعني هذه كتعتمد فقط على الانتروداكسيون. لقاوكم انكم ريسبكتيتيو هذا الموضوع اللي عاطينكم، لو سوجي اللي عاطينكم، كتاخذوا البوين ديالكم وحده، النقطه الاولى كتاخذوها. هادشي بغض النظر كنا على الكتابه وعلى لي فوكابولير وداكشي الاخر. ثاني حاجه ولا ثاني كريتير هو لورغانيزاسيون دو تكست، وهذه حاجه مهمه وضروريه بزاف، وكيكونوا عاطينكم عليها هاد لي دو بوين بحال قلتي عاطينها لكم بليكي هكا، عاطينها لكم فابور. دو بوين خاصكم ضروري تجيبوها ديال لورغانيزاسيون دو تكست. علاش؟ حيت ما كتطلبش منكم شي مجهود كبير، ما كتطلب منكم لا فوكابولير لا اورتوغراف لا كونجيغازون لا حتى شي حاجه. كتطلب منكم فقط انكم تكونوا كتكتبوا النص ديالكم ويكون بيان اورغانيزي، وما يكونوش فيه لي فوت باردون ماشي لي فوت دورتوغراف، ما يكونش فيه داك ضرب على الكلمه او لا عاود عليها كتب دير عليها بلونكو وعاود فوق منها. المهم الورقه خاصها تكون بروبر، وبيان سور ريسبكتي لا لينيا في البدايه ديال السطر. مثلا بغيتي تكتب البرودكسيون اكريت، ها هي الورقه ديالك، كتجي هنا كتخليه خاوي، كتخلي واحد جوج مربعات خاويين، عاد كتبدا تكتب، ومن بعد كترجع تحت مع هذوك المربعات اللي خليتي وكتكتب. وبين كل باراغراف وباراغراف كتنقص السطر، عاد كتعاود ثاني ترجع تكتب بنفس الطريقه. يعني الا ريسبكتيتي ولا لينيا والورقه ديالكم كانت بروبر ونقيه، ولا كانت لا كيسيون بغيتو تطرحوها تكون مطروحه بشي لون مغاير، وبين الباراغراف والباراغراف ولا بين لا بارتي ولا بارتي، مثلا انتروداكسيون الفوق كتبتو فيها 3 سطور، ملي تبغيو دوزو للديفلوبمون تخليو واحد السطر اولا جوج خاويين، عاد دوزو للديفلوبمون وتخليو جوج المربعات اولا 3 خاويين، عاد تبداو بالماجيسكول ويكون داكشي نقي. راه عندكم دو بوين ديالكم، يعني كي قلت لكم عطاوها لكم فابور، خاصكم ضروري تستغلوا هذه الفرصه وتكونوا ديجا ديتو دو بوين على البوين الاولى اللي هي 3. ها هي عندكم 3 النقاط ومازال ما درتو حتى شي حاجه. هنا غادي تبدا الخدمه ديالكم. لو شوا دارغيومون بريسي اي بيرتينون، يعني كيف كنعرفوا كاملين ان البرودكسيون كريت كتكون على تكست ارغيومونطاتيف اللي غادي نخدموا معكم ان شاء الله في فيديو اخر. قال لكم ان لي زارغيومون اللي غادي تختاروهم يكونوا بلي بيرتينون اي بلي بريسي، يعني يكونوا في صلب الموضوع، يكونوا كيفاش كنقولوا لها، المهم يكونوا بيرتينون، يكونوا في صلب الموضوع، يكونوا كيتجهوا ديريكت لهذاك الموضوع اللي ديجا عاطينكم، ما يكونش اور سوجي ولا يكون الموضوع كيهضر في الشرق ليكزامبل ولا الارغيومون اللي غتعطيوه بعيد عليه. لا، خاصو يكون في صلب الموضوع، يكون بريسي. هذه عندكم عليها دو بوين، لي زارغيومون عندكم عليهم دو بوين. الحاجه الاخيره اللي هي لا كوريكسيون ديال لا لونغ، لا كوريكسيون ديال لا لونغ بما فيها لا سانتاكس، لا كونجيغيزون، لا كونجيغيزون، واش سميت لا كونجيغيزون بالعربيه؟
حتى لا كونجيغيزون مشات ليا. المهم كيفاش كنصرفوا لي فيرب، لورتوغراف، كيفاش كنكتبوا لي مو، كيفاش كنكتبوا لي مو مثلا ما تنساوش ما تنساوش اس ديال بلوريال. المهم لورتوغراف. الفوكابولير يكون اديكوا، يكون عندكم فوكابولير في المستوى. ولا بونكتواسيون، لا بونكتواسيون داخله بيان سور في داخل فيها لي بوين دانتيروغاسيون، لي بوين ديكسكلاماسيون، لي فيرغول بين كل فقره، بين كل جمله وجمله. الا كملتوا جمله ديروا بوين، تبداو الجمله بماجيسكول تنتهي بالبوين. هادشي كامل عندكم عليه 5 النقاط. ديجا هضرنا على 3 النقاط الاولى اللي عندكم فابور، خاصكم غير ضروري تجيبوهم. لي دو بوين الاخرين اللي كيتعلقوا بلي زارغومون اللي عندكم اللي غادي تعطيوهم، هادو تقدروا تجيبوهم بجوج، تقدروا تجيبوا وحده منهم، تقدروا تجيبوا 1.5 نتوما والشطاره ديالكم. وهادو خاصكم بيان سور هادو كيهضروا ولا كيغلوباليزيو لو تكست كامل، يعني من البدايه ديالو حتى الاخر. حيت المصحح ما حدو كيدوز على السطر الاولاني هو كيرد البال لكاع هاد لي كريتير دايرهم كاملهم فراسو. اول حاجه كيبدا بها هي انه كيرد البال للورقه، لورغانيزاسيون قلنا لكم دو تكست. اول حاجه كيعطيكم عليها دو بوين، هادي كيكون كيصحح ان فوا كتبان ليه الورقه بروبر نقيه وعلى مزينتها تيماركي دو بوين. من بعد ملي كيبدا يقرا كيبان ليه لو سوجي كاين، كيحط لكم بوين الاولى ديال البوين الثانيه اللي هي عليها 3. من بعد ملي يبدا يقرا هنا كيدخلوا هاد لي دو كريتير الثانيين الاخرانيين اللي هو لي زارغومون اللي حطيتيو، واللي هما لا ريسبي لو ريسبي ديال لا لونغ وديال لا سانتاكس والغرامر كونجيغيزون. داكشي كامل اللي قلت لكم. هاد ال5 النقاط الاخرانيين تقدروا تقشروا منهم شي 2 نقاط ولا 3 ولا 4، المهم نتوما والشطاره ديالكم. هذا ما كان بالنسبه لي كريتير اللي كيعتمدهم المصحح. خاصكم ضروري تاخذوهم بعين الاعتبار وتريسبكتيو ضروري هاد لي كريتير ب4 بهم، وتحاولوا ما امكن تجيبوا لا نوت ديالكم تكون محترمه في البرودكسيون اكريت. ما كنطلبوش منكم تجيبوا 10 على 10 في برودكسيون اكريت، تقدروا تجيبوا قل، ولكن المهم تكون نقطه محترمه. تجيبوا 8 ولا تجيبوا 7، المهم شي حاجه اللي تعاونكم وتخلي لا نوت ديالكم تكون طالعه. هذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال اعجابكم وتكونوا استفدتوا منه ولو بشي حاجه بسيطه. الى عندكم شي تساؤل ولا شي اقتراح على شي حاجه مازال ما فاهمينهاش اولا مازال ما حطيتهاش في لاشين، خليوها لي في لي كومونتير، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وبارطاجيو اوسي لاشين، وديروا لي لايك الى عجبكم الفيديو، تابونوا الا كنتم مازالين جداد، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ان شاء الله غادي نحط فيديو قريب ان شاء الله. وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.